ليست كل قصة حب تنتهي بزفاف وسعادة. بعض القصص تبدأ كالحلم وتنتهي بصمت مؤلم، تولد صدفة وتعيش في القلب كذكرى لا تنطفئ. أنا سلمى، فتاة من مدينة فاس، طالبة في كلية الطب. عشت حياتي بين قاعات الدراسة وغرف المستشفى، بين ألم المرضى وخوف الفقد. كنت أظن أنني أعرف كل شيء عن الألم، لكنني لم أكن أعرف شيئا عن وجع القلب. في يوم عادي عدت من زيارة والدتي المريضة بالرباط. ركبت القطار وجلست في مقعد قريب من النافذة. كنت مرهقة، حزينة، شاردة، لكني لم أكن أعلم أن رجلا غريبا سيغير شيئا داخلي. في صمت جلس أمامي شاب بسيط، بدا عليه التواضع. كان ينظر إلي بعيون صادقة لا تحمل فضولا رخيصا، بل دفئا غريبا. بدأنا الحديث عن الحياة، عن المرض، عن الحلم، عن الخوف. لا أدري لماذا شعرت بالأمان، ربما لأنني كنت متعبة، وربما لأن قلبه كان نظيفا. وقبل أن نصل طلب رقمي. ترددت كثيرا، لكني أعطيته إياه. ومن هنا بدأ كل شيء. رسائل يومية، مكالمات طويلة، ضحكات من القلب، وسكوت مليء بالمعاني. كنت أضحك معه كما لم أضحك من قبل. كنت أشعر أنه يراني، يسمعني، يفهمني، دون أن أشرح شيئا. لكنه لم يكن من عالمي. أنا ابنة عائلة صارمة، تراني مشروعا لمستقبلي خططوه منذ سنوات. أرادوا تزويجي من ابن عمي، طبيب يعيش في فرنسا. كنت أعرف أني أخون كل التوقعات حين أحببته، لكني أحببته. وفي يوم ما جاء إلى بيتنا، طلب أن يلتقي والدتي وقال لها: أحب ابنتك وأريدها بالحلال. كنت أستمع من خلف الباب وقلبي يرتجف، لكن أمي ردت بكلمات كسرتني وكسرته: ابنتي طبيبة، وأنت مجرد ساعة توصيل. رأيته يخرج من البيت مكسورا، وأنا بقيت في غرفتي أبكي في صمت. بعدها اختفيت، لم أجب على رسائله ولا صوته ولا حتى دموعه. لم يكن ذلك ضعفا بل قهرا. لم أكن حرة، كنت مقيدة، خائفة، ضائعة. وفي يوم بارد لبست خاتم الخطوبة ووضعت صورتي على إنستغرام بابتسامة ماتت قبل أن تولد. ظننت أني تجاوزته، لكني كنت أكذب. مرت شهور، وفي مقهى صغير وجدته أمامي. مصادفة أو قدر، لا أعلم. جلست أمامه، كل شيء في داخلي كان يرتجف. نظرت إليه وقلت: لم أستطع أن أنساك حتى وأنا في بيت زوجي. كنت أنت في خيالي. هو لا يراني، لا يفهمني، لا يسمعني كما كنت تفعل. رد بصوت فيه وجع دفين: ما آلمني لم يكن أنك تزوجت، بل أنك رحلت دون كلمة، دون وداع. كنت أستحق كلمة واحدة على الأقل. بكيت، لم أستطع أن أتمالك نفسي. مددت يدي نحوه وهمست: قلبي ما زال معك. ابتسم ابتسامة موجوعة وقال: لكن قلبي لم يعد هنا. قلبي بقي في الطريق. يوم تركتني بلا جواب، بلا تفسير، بلا وداع. وسكت. ذلك السكوت كان أقسى من كل الكلمات. هناك قلوب لا تشفى، بل تتعلم كيف تخفي جراحها خلف ابتسامة. وهناك حب لا يموت، بل يتحول إلى صمت طويل لا يسمعه إلا من عاشه.